ارحي اللوز، بسم الله ما يعزك يا وجه الله. هوجة هوجة، هذا وين خلصنا الخدمة، هذا وين الشبيبة خلصت الخدمة، هذا وين الشبيبة نظمتها، نظمت لنا سلعة ما شاء الله بإذن الله. راه تعديو شعبان مع العملاق في الشبوبي. الامهات اللي ما جاوش عند العملاق راح نقول لك راكي مراطيه بالبزاف. العمات ثاني ما جاوش جابوني راح نقول لك راكي مراطيه مدام. ثاني الجدات والخالات ثاني نفس الشيء، راكم مراطيين ما جيتوش جابوني، تسمى راهي راحت لك فرصة. بصح بربي ان شاء الله ما تروحلكش هذه الخطرة مادام، ما تروح لك. شوفي الامهات، هذه كوكوط فيها 3 لتر، الطيب حمص زبدة وفيها صفارة secours، ديرها لكم الجابوني ب 430. ريحي اللوز، هذه وحده، هذه زوج، ثاني نفس الشيء. هذه فيها راهم يقولوا 3 لترات، هذه 2 لترات. نعم، قالوا الامهات، راهي تقول لكم واحد الام هكذا تخدم معنا، قالت لك تقلي في الشبوبي، قالت لك تقلي فيها اللحم في الشبوبي. ان شاء الله ربي يرزق الامة كل، ان شاء الله ربي يرزق اللي راه معنا في ال live وكل، ان شاء الله ربي يحفظكم كامل. هذه 3 لتر راهم يقولوا قداش؟ 530. اسمع ابني، العملاق يهدر السلعة ويزيد يذكر السومه. راهم يقولوا قداش هذه نيطره 5 لترات؟ 600 الف. طيب حمص الزبدة، فيها الصفاره secours، ما تكلاطيش، و manteau كيما نقولوا حنا هاي ستارا marque معروفة. نقول طيش يعني الامهات، كاين امهات راه كيبيع لك جابوني يبيع لك سلعه في الشبوبي. كثري لي partage يا مدام، كثري لي ال partage يا مدام. ماني ضارب 3000 كيلو درهن، درنا لهم النيلو سينيالونا، درنا لهم الفكر هذا زجاج سينيالونا، جبنا لهم الكوكيطات والمرامط سينيالونا. المهم هذه زكارة في أعداء النجاح. كثر ال partage. 95 ألف هذه وش ديريها مدام؟ هذا ثاني service مكة يقولوا له الحلوز كدا راهم حاطينه 210. ارحي اللوز 230، ارحي اللوز 180. يعني العملاق يهدر بالسلعة والسومة. ارحي الفكر 25000. ارحي اللوز série batterie، راهم يقول لك جاب لك série batterie يا مدام في الشبوبي. كاين امهات ما يفهمونيش كي نعود نهضر، العملاقة مدام يوري لك ويزيد يثبت لك ويقول لك قداه فيها الفكر. راهو يقولوا وحده، راهم يقولوا زوج، هذه اللي اكثر منها شوي، راهم يقولوا ثلاثة la marmite ولا الفيتو، راهم يقولوا اربعه، يعني عندك اربع مرامط. راهم يقولوا الطاوه فيها الذراع سيليكون، المغط من فوق سيليكون. يعني يا مدام كي تجي تولي العملاق يقلشك، يقلشك في السلعه، يقلشك ثاني نفس الشيء في ال matière وكذا ومنه من هيه. قال لك اللهم صب النافع غير ضار، امين يا رب. العمات، الجدات، الخالات، ركزوا معايا مليح. الننات ثاني اللي راه معانا، هذه راه يقول لك مقلة في الشبوبي يا مدام. عندك الذراع تاعها هذا doré وما يسخنش. كاين امهات يقول لك الذراع حديد بالك يسخن، non، هذا مدام هذا كون ما يكونش chalumeau ما يسخنش هذا ولا boule هذه، يعني كون ما يكونش chalumeau ما يسخنش نهائيا. المهم جبت لك الطاوه هذه تاع سميره، راهم يقولوا تاع سميره، انا ما نعرفهاش نهائيا. كاينه اللي فيها 2.5 لتر كيما راكم تشوفوا هكذا، تتباع 4 pièces 880، هذه في الليكس. وكاينه في البحري برك مادام العملاق يجيب لك حاجة في الشبوبي ويجيب لك البحري برك، تما راه موش يجيب لك كذا منه ومن هي برك. وجبت لك المقله هذه مادام، راه يقول لك تاع السمايل، امهات اللي تحب تقلش ولادها ب 280، d'accord. امينه او solder لنا هذه المقله من بعد solder ها. راهم يقولوا support هذا ثاني نفس الشيء. وهذا واش راه يدير؟ كثر ال partage بابا حني، واش راك دير؟ كثر ال partage يعطيك الصحة. الباطه هذه تلقاها غير عند عملاق البلاستيك لانها تاعو وحده في السوق. مادام راهم يقولوا بقداش؟ ب 50000. روحي دوك تلقاي ام لوجين دارت عليها، تمارا دارت عليها، روزا دارت عليها، سميرة تيفي دارت عليها، الامهات داروا عليها، جابوني دار عليها، راهي الناس الكل تهضر عليها. كثري les partages madame. هذه تلقاي تولي بالسميات، روحي منه من كان لقيتيها. يعني كيما نقولوا كي نحب نسربي نسربي، كيما نحب كي يفسدوا لنا البيع نعودوا ما نسربيوش. عمي الزبير، عمي الزبير، كثر ال partage. راهو الامهات جبت لك chauffe في الشبوبي ب 15000، وجبت لك chauffe في الشبوبي قداش؟ هذا اللوزيه قداه؟ 12000. هذا ب 12000، يعني تدي 6 مدام. راه يقول لك العملاق تدي 6 قداش؟ 6 24 24 36 نفس 6 ب 36، d'accord، و6 ب 75، يعني service قهوة حليب راح يروح لك ب 150. رحي اللوز، جبت لك هذا تاع العرايسه مدام، فيه 1600 واط. قدا راه يدير هذا الاستاذة؟ الاستاذة قدا راه يدير هذا؟ او يقول لك يدير 1650. ارحي اللوز. زيد جبنا ال cuisinière، هاي متوفرة نبيعوا فيها طايح من نقولوا شنو راهي تمشي غير للغرب، الشرق هنا ما داهاش، الشرق العلمه سطيف والبرج هذو ما شراوهاش، بصح وهارنا شراوها. كثرنا ال partage. طاجين وشحال؟ الطاجين هذا مدام راهم يقولوا 300، وكثري ال partage. كاين تاع الترك تلقيه هذو خشين، هذو الخطوط خشين، وكاين تاع la Chine تلقيه الخطوط رقيق. تما باه نحلبك مدام، وعندي في زوج تاع الترك وعندي تاع la Chine، وفي زوج سومه فريده، يديروا 300 300. كثري لي partage madame وانا نوريك السلعه. وزيد جبت لك هذه ال pétrin madame، وهذه الرحايه تاع اللحم ثاني راهي متوفرة بقوه، 995. كذا منه من هي كما راكي تشوفي هكذا، ال pétrin راهو يقول لك العملاق راهي متوفرة بقوه. زيد نديكم معايا هذه والله كوكوطه مدام في الشبوبي، طيب حم الزبدة فيها صفارة secours وما تكلاطيش. كدا راهي دايرة غفران تاع الترك، دير 2,050,000. الرجلي فيها مدام، فيها زوج كوكوطات، تركب منه وتركب منه، تحتاجها زوج برم. حبي الرجلي فيها مدام، دوك الرجلي فيها نديرو كسومه ونرجلوك. جبنا لكم هذا ال sèche-linge هذا. الامهات، كاين امهات ما يفهمونيش كي نعود نهضر انا. العملاقة مادام راه يقول لك في الفرصة لازم تنتهزي الفرصة مع العملاق، مادام راه يصب المطر تسمى تنشري قشك فيه. قدا نحسبوك انا، هو كان يدير 650، انا نحسبوك ب 400 الف. وروح يسقسي ودوري السوق، قولي العملاق est-ce que يهضر برك ولا عنده السومه والسلعه. قدا هذا غفران؟ قدا السومه؟ اهضري معاهم غفران، قدا السومه؟ قد السومه؟ 75000، 75000. هيا روح رحي اللوز، هيا خليكم مع غفران. دوك زيد نعطيكم الطواوي شوية تاع local. تحياتنا، السلام عليكم. هيا بسم الله، السلام عليكم مشاهدينا الكرام، هاني وليت لكم من جديد. شوفوا، كاين هذا la baignoire تاع الاولاد الصغير، كاين هكذا في ال blanc وكاين في ال rose وكاين في ال bleu، وكامل عندهم tasse تاعهم. يا العيد في الدار على راحة. كاين هذا trottinette تاع الاولاد الصغار، هانا وفرنا لكم جديد. كاين هذا porte-gâteau اي ب20,000، فيها les couleurs كامل، طواوي ما نحكيوش، عالم عالم وحده تاع طواوي. كامل trois pièces، كاين تاع 150، كاين هادو تاع 90، كاين هكذا 270، عالم تاع طواوي. شوفوا الله يبارك، هكذا 150. عندنا هذو البرم ثاني من الكبيرة للصغيرة، هكذا 125. عندنا اللي كثر منها 135. كاين هذو البابيطة الثاني من الكبيرة حتى الصغيرة، هكذا ب100، هكذا اللي كثر منها ب120، كاينه 150. عالم وحده تاع المقالي تاع البوبيطات ها شوفوا الله يبارك. كاين ثاني هكذا هذو الكبار 500، كاين ثاني هذوك الصغار 50، كاين 60، 4 لتر ب60، كاين ثاني هذوك. وعندنا ثاني هذو الكبار ب150، كاين هذو ال moyens ب100، كاين هذو اللي قل منهم 170، وهكذا 70. تاع ال flan ثاني بزاف اللي ملحقتوش بيها، هانا وفرناها لكم من جديد، هكذا 6 ب25. الكيسان ثاني هكذا 6 ب45 transparent. شوفوا كاين هكذا تاع الدوم تاع كل يوم، كاين الصغار هكذا 50، كاين موديل هذا تاع التاج ثاني ب45، كاين هكذا شوفوا هذا شحال باهي 50، هذا ثاني موديل جديد ثاني ب50، coupe glace شحال 40. شوفوا شحال باهي. هذا ثاني كاس، شوفوا شحال باهي 50. كاين ثاني هذا تاعو ثاني 20. كاين رامكا هذه ثاني تاع ال dessert دارت 35. شوفوا شحال باهي الله يبارك. وجبنا لكم ثاني البلارات هذو، شو شحال باهيين، ثاني من الصغيرة حتى الكبيره. شوفوا لك فيهم دايرين. donc نحل لكم واحده، شوفوا كيفاه جايين، يعني موديل ما شاء الله. كاينه من الكبيرة، من الصغيرة حتى الكبيره. اها هذه ال moyenne وهذه الكبيره. هاني لميتها وحدي. شوفوا لها. كاين ثاني هذه porte pâtisserie، ها هي كاين تاع deux étages، كاين تاع trois هكذا 75. هذا ثاني تاع الزيت، كاينه من الصغيرة حتى الكبيره. كاين كيسان ثاني هذو، شوفوا شحال باهيين، شوفوا كيفاه جايين، يعني في الواقع اجمل. كاين ثاني هذو، شوفوا شحال باهيين، هذو صح باهيين. كاينه ثاني هذه القرعة تاع الزيت دارت 50. مشاهدينا الكرام، لحقنا نهاية ال live، نقول لكم ابقوا على خير، الى الملتقى ان شاء الله.